صعب ولا هحارب لوحده ولا ايه؟ السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقه جديده ومراجعه جديده اللي غادي نخصصوها لمراجعه فيلم ديدبول جوج. احداث الفيلم كتدور حول ديدبول اللي كيدخل في صراع مع كيبل اللي كيرجع لنا من المستقبل في محاوله لقتل طفل فيرفيست باش انه يمنعه في المستقبل ما انه يقتل العائله ديالو. ديدبول في اول مواجهه مع كيبل كيعرفنا القضيه حامضه وما غاديش يقدر يواجهه راسو. هادشي اللي كيخليه يعرض المبادئ ديالو كيضطر انه يشكل فريق سماه اكس فورس، مع انه كان واضح في الجزء الاول انه معارض لاي حاجه فيها فريق، سواء انه يدخل مع الافنجرز او حتى الاكس مان، على عكس التوقعات اللي كانت كتقول ان الجزء الثاني كان ممكن يكون اقل جوده من الجزء الاول، خصوصا بعد خروج المخرج ديالو السابق تيم ميلر بعد خلاف مع رايان رينولدز. لكن العكس اللي وقع هو انه الجزء كان اروع وافضل بكثير من الجزء الاول. التفوق كان واضح على جميع المستويات، بالاخص جانب الكوميديا اللي كانت رائعه بشكل كبير ولم تخلو من سخريه من الجميع، سواء كان شخصيات في الفيلم شخصيات من افلام اخرى وحتى من الافلام نفسها. حتى في هذا الجزء ديدبول كيخاطب اكثر من مره المشاهد فيما يسمى باختراق الجدار الرابع مع المشاهد. اللي خلى هذا الجزء احسن من الجزء السابق هو انه خدا الحوايج اللي فيه وخدم عليها وحسنها. اول شيء عندنا مثلا الطاقم ديال التمثيل، فهنا عندنا طاقم ديال الممثلين اكبر بكثير من الجزء الاول. ماشي غير هذا الشيء ولكن ايضا الممثلين الجداد كامل كل واحد خدام مساحه كافيه للتقديم ديالو والشخصيه ديالته، وما كانش التركيز فقط على شخصيه ديدبول وحده. ايضا على مستوى القصه فهنا عندنا عمق اكثر في القصه، ما عندناش مجرد قصه سطحيه كيف الجزء الاول، لا هنا عندنا قصه عميقه اكثر، دراميه اكثر وعندها ابعاد كبيره. وهذا الشيء كان نتاج السيناريو قوي متماسك، بالاخص على مستوى بناء الشخصيات. فإلا خدينا مثلا الشخصيه ديال كيبل اللي هي الفيلن او الشرير ديال الفيلم، فيمكن نشبهوها مره اخرى بشخصيه ثانوس اللي هضرنا عليها في فيلم افنجرز انفينيتي وور. فهو شرير او شخصيه عندها دوافع، يعني ماشي غير شرير عنده قوه خارقه لله في سبيل الله. فانت من بعد ما كتعرف الشخصيه ديالته او كتعرف الدوافع اللي خلاته بهذه الحاله كشرير بالنسبه لنا، فكتبدا نوعا ما كتعاطف معاه لانك فهمتي علاش هو هكذا. فمثلا كيبل هنا ماشي شرير، هو فقط كيحاول يدافع على عائلته، لكن المنظور اللي شفنا حنا كيخليه شرير. على مستوى شخصيه ديدبول فهنا الفيلم سمح لنا باش نشوفوا جانب اخر من هذه الشخصيه، ماشي فقط الجانب المرح الفكاهي او المتعود على السخريه اللي شفناه فقط في الجزء الاول هنا، لكن جانب درامي اكثر توضح لنا في المشاهد اللي كنشوف فيها ويد ويلسون بلا القناع ديال ديدبول، فكانت مشاهد دراميه واعمق اكثر. هذا الشيء خدم جوج نقاط اساسيه. النقطه الاولى وهي ان الفيلم ما يدورش فقط بحال الجزء الاول على ديدبول وحده، والنقطه الثانيه اللي هي تمهيد الاجزاء القادمه، بحيث ان الجزء بين لنا ان ويد ويلسون ما يقدش او ديدبول ما يقدش مثلا يخدم بوحده، خاص ضروري يكون معاه فريق، وفي هذه الحاله الفريق ديالو هو الاكس فورس. وهنا تمهيد الاجزاء القادمه سواء افلام الفريق اكس فورس وحده او حتى ديدبول منفرد. باقي الشخصيات كما قلنا من قبل فاخذت المساحه ديالها الكافيه والتقديم ديالها كان رائع. عندنا شخصيات جداد وشخصيات قدام. شخصيات جداد فاكثر شخصيه عجبتني وكان عندها وزن في الفيلم، وايضا كان على تحمل العبء ديال الفيلم، هي شخصيه دومينو اللي كانت ممتازه ورائعه. بالنسبه للشخصيات القدام فعندنا عوده مره اخرى لشخصيه دوفندر، وهذه المره ماشي مجرد فاصل فكاهي كنرتاحوا فيه شخصيه ديدبول، لا هنا عنده تاثير اكبر في سير الاحداث وحتى في الحبكه نوعا ما. لكن الشخصيه اللي كانت ثانوي وهذه المره كان عندها تاثير اكبر هي شخصيه ويلز اللي هو صديق ديدبول، هنا عنده تاثير اكبر في مسار الاحداث. وهاد الشخصيات كامل كاين مشهد واحد في الفيلم كيجمعهم، يعني مشهد خرافي بالضحك، غنبقى شاد بالضحك من الحجم الكوميديا اللي كاينه فيه. طبعا ما غاديش نحرقوا عليكم، نخليكم تتفرجوا فيه. اذا كخلاصه ففيلم ديدبول 2 استثمر نجاح الجزء الاول بشكل ممتاز، واضاف مجموعه ديال العناصر الجديده اللي اعطت انعاش للفيلم، وايضا مهدات لمجموعه من الاجزاء القادمه. تقييمي الفيلم ديدبول 2 هو 8.5 على 10.
ايضا ما تنساوش تشاركوني بالراي ديالكم حول الفيلم اللي تفرج فيه، وشكون المفضل عندكم، واش هذا الجزء ولا الجزء الاول. ما تنساوش ايضا الاشتراك في القناه ديالنا والدعم ديالنا والضغط ديال زر لايك الى عجبكم المقطع. ايضا فعلوا زر الجرس باش يوصلكم كامل التحديثات. نشوفكم في حلقه قادمه. سلام.